مع توقيع عقوبات على نظام القذافي؟ لا لا لا، احنا مع الشباب الليبي، مع الشباب، مع ثورة الشباب الليبي. ايوه. انتوا رفضتوا مع توقيع عقوبات على نظام القذافي؟ مع توقيع عقوبات على نظام القذافي؟ لا لا لا، احنا مع الشباب الليبي، مع الشباب، مع ثورة الشباب الليبي. ايوه. انتوا رفضتوا التدخل الاجنبي قبل كده؟ طبعا. لا، رفضنا التدخل الاجنبي، رافضينه. ايوه. ما نبوش اجانب يتدخلوا في ليبيا بالكل ابدا. ايوه، الليبيين قاعدين في وطنهم واحرار في وطنهم ويدافعوا على وطنهم. ايوه، وعلى دينهم وعلى شرفهم. سمعنا من قبل عن وجهة نظر تطلب انه نقل العاصمة من طرابلس، ما رأيك في ذلك؟ كيف؟ نقل العاصمة من طرابلس إلى بني غازي وحلول بدولتين وكلام. لا لا، طرابلس هي طرابلس، طرابلس هي العاصمة، وليبيا كلها كيف بعض، ما فيهاش فرق. ايوه، والعاصمة هي طرابلس. ايوه، والشعب الليبي كله شعب واحد، ما في خلاف بالكل ابدا. ايوه. القبائل كيف ترى أو كيف تنظر إلى موقف القبائل الليبية من الأحداث؟ لا، مش قبائل الليبية، تو القبائل الليبية كلها متوحدة، كلها وحدة، ما فيش لا غرب ولا شرق، كلها واحد. ايوه، وكلهم ينادوا بالعاصمة طرابلس، ما فيش فرق بالكل ابدا. هل يا حاج محمد يعني تنظر على أن هناك مشكلة في ليبيا؟ هل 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 تك يعني هل تكتشف أو هل تنظر إلى المشكلة الليبية؟ كيف تنظر إليها؟ ما فيش مشكلة ليبيا، ما فيش مشكلة. المشكلة دارها الأخ معمر القذافي، جاب راس مرتزقة من برا وتضرب في الشعب الليبي وفي الشباب الليبي وفي الشياب الليبي، مش في فرق لا بين لا شايب ولا عيل. ايوه، وهدي الله سبحانه وتعالى، هو لو كان ياخذ راينا احنا ينسحب الكل من ليبيا خالص. ايوه، خلي ليبيا لها. ايوه. يعني هناك أيضا حديث أو مطالب عفوا تطلب محاكمة القذافي عن الدم وعن الشهداء الذين سقطوا في المطالبة بالحرية. هذه تخص الليبيين، هذه تخص الليبيين فيما بعد، عاد هم اللي عاد يديروا محاكم ويديروا ويحاكموه، يحاكموه يحاكموا غيره. ايوه. هل توافق على محاكمته؟ هل توافق على محاكمة القذافي؟ طبعا طبعا، لما يكون مدان عاد يوافقوا عليه. ايوه. هل هذه الثورة تقول أن هناك الآن في ليبيا شباب عشرات الآلاف منهم كل واحد يحمل اسم عمر المختار؟ والله عمر المختار للجميع، كل العمر المختار، كله كله تنادي بعمر المختار، شياب وشباب كله وشابات، كلهم ينادي بعمر المختار. أيوة. يعني حاج محمد، هل تراث عمر المختار وهل فكر عمر المختار والجهاد الذي فعله عمر المختار له دلالة كبيرة على ما يحدث الآن في ليبيا؟ طبعا طبعا، عمر المختار حارب إيطاليا 25 سنة بالليبيين وما سلم بالكل لعند آخر لحظة. أيوة. الشباب يرفعون شعار ربما رفعه من قبل عمر المختار يقول إما الموت أو النصر. أو النصر، النصر. آه. هذا الشعار بتاع عمر المختار. أيوة، اللي نسلم. أيوة صح، أيوة، عمل من وجه الله اللي عليهم داروا الليبيين. أيوة. تحب تقول حاجة طيب للشباب الليبي أو لل والله ننصحهم يكونوا ماسكين يدهم في يد بعضهم. ايوه، وكلمتهم واحدة ورايهم واحد. ايوه، ويمشوا الصلاح ان شاء الله، يصلحهم الله ان شاء الله. طب تحب تقول حاجة لمعمر القذافي الآن؟ ما نقول شيء، اللي يحود المرتزقة ذي وما عادش يقتل الشعب الليبي ويريح نفسه، يلتجي يلتجي.